يعني بعد 100 دقيقة لعب في ماتش الأهلي وبتروجيت، الأهلي يفقد نقطتين في غاية الأهمية، وكان ممكن جدا يوصل للصدارة. ولكن رغم الشوط الإضافي الثالث اللي خد وقت محتسب بدلا من الضائع، الحكم مديله 9 دقايق والماتش قفل على 102 دقيقة. المهم، رغم فوق تقدم بتروجيت بهدف مقابل لا شيء في الدقيقة 11، 90 دقيقة الأهلي بيدور على الفوز مش لاقيه. وعايز احتفل كمشجع زملكاوي لسبب ان لو الزمالك كسب البنك الاهلي هيبقى الفرق بين الزمالك والاهلي نقطه واحده، والفرقتين هيبقوا لاعبين نفس عدد الماتشات، والاهلي دلوقتي في المركز الثاني فرق نقطه بينه وبين سيراميكا كليوباترا. ولكن مش قادر احتفل، مش قادر انبسط، لان انا عارف اللي انا بشجعه على ايه. الزمالك بيرفض الهدايا، احنا متعودين على كده. الاهلي يدي الزمالك هديه، الزمالك يقول لك لا يا اهلي لو كنت انت جدع فانا اجدع منك. انت عملت ايه؟ والله انا اتعادلت مع بتروجيت. طب خد، انا هخسر من البنك الاهلي، مش هتعادل، لا انا هخسر. ما ينفعش الاهلي يبقى اجدع مني، عشان ممكن اعفن النهارده بكره ان شاء الله تلاقيني بصيح لو خسرنا او اتعادلنا. فرصتك جات لك لحد عندك، والفرص دي ما بتحصلش كتير من الاهلي. بس واضح ان المدير الفني بتاع الاهلي ده على قده تمام، والدنيا هتبقى بايظه معاه شويه. فاستغله بقى، استغله. الفرص بتجيلك لحد عندك اهي. السلام عليكم. نعمل ايه يا جماعه؟ الزمالك اتعادل 1-1 مع البنك الاهلي. اقسم بالله العلي العظيم انا كنت عارف ان ده ممكن يحصل. ما هو يا جماعه ما حدش بيعلق على الزمالك، انت ما حدش بيعلق عليك. الزمالك لا يقبل الهدايا. الاهلي اتعادل امبارح مع بتروجيت، الزمالك يكسب النهارده البنك الاهلي، اصبح الزمالك المركز الثالث، فارق بينه وبين الاهلي 1 بوينت فقط. بدل ما كان الفرق بينك وبينه 3 نقط هيبقى نقطه واحده. الحمد لله ان احنا ما خسرناش. اصل الزمالك ما حدش بيعلق عليه يا جماعه. الزمالك ما حدش بيعلق عليه في الوكسه، في الوكسه ما هو طالب بليد. عمري في حياتي ما شفت نادي محظوظ في العالم زي النادي الاهلي. يعني مش محظوظ فيه كنادي واداره ولاعيبه وجمهور والكلام ده كله، لا، محظوظ دايما في منافسينه. يعني انت عمرك شفت نادي بينافس على بطوله لو خسر او اتعادل المفروض ان هو يبقى خايف من المنافس بتاعه؟ لا، الاهلي النادي الوحيد اللي بيخسر او يتعادل مش بيبقى قلقان، لان عارف ان المنافس بتاعه دايما لما بيخسر او يتعادل بيعلي عليه. انت اتعادلت انا اخسر، او ممكن اتعادل، انت ورزقك بقى. انا مش فاهم، احرق دم الكفره والمشركين. مش عايز اقول ربنا يحرق دمكم عشان ما شيلش ذنوب عليكم على الفاضي، انتوا اصلا ما تستاهلوش.